تزوج بها نسلم، ما كاين لا خبز ولا لحم ولا حتى شيء، انتهوا. لكن اين هم؟ لا لازمنا نعلم اليوم من السنه هذه. لا النبي صلى الله حبات تمر عند الصحابه. اسمح لي، لا حبات، اسمح لي، لا حبات تمر عند الصحابه واولى ماء وتزوج بها النبي صلى الله عليه وسلم. طيب. انا اقول لك الكارثه الكبيره لما نشوف البنات اليوم ماشي متزوجات، هذا يؤلمني، هذا يبكيني. انا ماذا بيا البنت لما تلحق 20 سنه يكون عندها راجل، تلحق 26 27 سنه ما عندها راجل، ما عندهاش راجل، هذه كارثه. والمسؤوليه على الاباء، والاباء داهم الجهل، يقول لك حتى تخدم بنتي، حتى نذوق درهمها، حتى كذا، هذا حرام عليهم، حرام على الاباء. انا نقول للاباء اذا ما جاكمش الخطاب وروحوا اخطبوا، ونقول للبنين روحوا حطوا اساميكم في الفيسبوك وحطوا اساميكم في التواصل الاجتماعي وقولي انايا عمري 26 25 سنه اللي راني حابه نتزوج، وهذا شرعا وهذا من الدين. اذا ما بيها ما خطبلهاش، واذا هي ما جاها حتى خطاب تعرض نفسها اليوم على التواصل الاجتماعي. صح ربي واش قال؟ خليني نكمل الايه، خليني نكمل لك الايه. ولكن اذا حطت نفسها في الفيسبوك ولا في التواصل الاجتماعي تربطها الايه. ربي قال ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. هذا قرآن، ما تبقاش تسمعها في التليفون وهو ذيب من الذيوبة يتمتع بها بعد يرميها. لا، قال حبيت وتبعث بيها، تبعث خوها، تبعث واحد صادق يخطبها. قال حبيت نتزوج بياسر، واحدة قالت حبيت نتزوج بياسر، تبعث خوها بيها صديقة يجي يقول لك راهي فلانة حبت تتزوج بيك. والله وقعت هذه، والله فتاة خريجة الجامعة حبت شاب، بعثت خوها قالت له قول له حبيت نتزوج بيك وتزوج بها وعقدت لهم والحمد لله. لا لا، الشيخ نروح مش مريض.